أكيد قابلك العميل اللي فاكر نفسه فاهم كل حاجة. أكيد قابلك العميل اللي فاكر نفسه فاهم كل حاجة ويقول لك الشغلانة دي تخلص في ساعتين. الصدمة إنك لو عاندت معاه هتخسره، ولو وافقت على كلامه هيطلع عينك. تعال أقول لك الرد الصايع. العميل ده مش قصده إنه يقلل منك، هو بس خايف يتغفل في السعر. الرد الصح مش تقول له إنك مش فاهم حاجة، الرد الصح إنك تفكك له الشغلانة دي حتة حتة، وتقول له الساعتين دول بتوع التكنيك الفلاني، بس احنا لسه في عندنا مرحله كذا وكذا، علشان يضمن ان فلوسه مش هتترمي في الارض. بمعنى اصح اقلب عليه الترابيزه بس بالمنطق. ولو واجهت النوع ده قبل كده صلي على النبي كمل معاه الفيديو عشان اقول لك في نوع اخطر منه بكتير. اخطر زبون ممكن تتعامل معاه في حياتك الزبون الصامت، اللي يسالك على السعر واول ما ترد عليه يختفي خالص وما يردش عليك. الغلطه هنا مش في الزبون، الغلطه دي منك انت، لانك اول ما سالك رميت السعر زي القنبله كده. السعر لازم يتقدم وسط كلام كويس. بمعنى اصح قبل ما تقول له السعر فكره بالمشاكل اللي هتحلها له والخساره اللي هيخسرها لو ما خدش منك الخدمه دي. خليه يشوف السعر رخيص مقارنه باللي هيستفيده. طيب لو اختفى برضه صلى على النبي وكمل معاه الفيديو وهقول لك الحركه دي هترجع لك اي عميل عمل سين واختفى من غير ما تبان انك بتجري وراه ولا انك بتشحت منه الشغلانه. بعد يومين من الاختفاء ابعت له رساله ما فيهاش اي عتاب، ابعت له معلومه مفيده ليه او للبيزنس بتاعه. قول له لقيت المعلومه دي هتفيدك وهتفيد البيزنس بتاعك، وقول له لقيت الفكره دي هتفيد مشروعك. بعديها قول له بخصوص كلامنا انا بقفل جدول الاسبوع ده، تحب احجز مكان ليك؟ هنا انت بتلعب على دماغه، بتخليه هو اللي يجري وراه. المفاوضه لعبه نفسيه مش خناق. ولو وصلت لحد هنا صلي على النبي.